عليكم، معكم شلابي. فيديو جديد. تحدي جديد. اليوم الخوت غادي نشوفوا شكون 10 ب 10 ديال جيتوس. اللي ربح غادي يدي 200 درهم. يلا الخوت، تابعوا معنا الفيديو. ها هو خويا. السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من قناة ياس بلاي. دابا غادي يمشي يشري جيتوس وغادي ان شاء الله غادي نربحك. تربحني راسك؟ ها غتربحني. شحال ما تدي في الاخر تنقولوا لهم في الاخر. يلا نمشيو نشريو ديك. صافي، يلا دير 10 ديال جيتوس. تحية للمحل. يلا دي اري، جبد جبد من التحت، جبد من التحت، جبد من التحت. يلا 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 راس، جبدهم كامل، جبدهم مع بعض ياسين. 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4، 2 3 4. هنايا كاينه 10، هنا كاينه 9، هنا 8. 18، دابا باقيين جوج. 18. ها. لا تنعس. تحية للمحامد، هاو. عفوا. تحية ليك. ها انت صافي. هو دابا نشريو 20 درهم. ها صافي، وز معايا شمل واحد. سير في حالك. صافي. سير في حالك، خشي. يلا احنا دابا شرينا جيتوس وغادي فحالنا للدار. دابا غادي نبداو التحدي. احنا مشينا جبنا 10 ديال جيتوس ديالي و10 جيتوس ديالي، جبناهم من الحانوت. دابا غادي نبداو التحدي. يلا الخوت، واحد جوج ثلاثة. ها بشوية، ها بشوية، ها بشوية. يا خرا، شنو هذا؟ وش داك العدو؟ انا ولا بحال هكا. قال لك ملولة حالك. قال لك هيكمل. الاب ديالي خايف عليه. شوية. اخر واحد. صافي، اختار. ولا واحد دراري عندك عذاب. غادي ما غاديش يكمل. ربي. هو تقيا ويشوف. هنا كنقولوا سالينا الفيديو الغد. ما كرهناش ديروا like و subscribe وتشاركوا في القناة ويوصلكم اي جديد ومع تحدي اخر.